رمضان على موزاييك FM. بالنسبة للاعمال السيتكومات أباب. طلقتها؟ مش طلقتها، بعثتها لدار تو ترجع. عارف العدة نتاعها قداش؟ عارف، عملت انا مثلا سنة عملت casting، كنت باش نمثل في مش سيت كوم، في مسلسل، كنت في مسلسل. اي كنت نمثل، عملت في ولاد مفيده. في ولاد مفيده اي. اي عملت casting. اي عملت casting. اي اما عندي مشكلة انا كي عملت casting، او ان شاء الله ما يهبطهاش الفيديو سامي، خاطر هو اللي عمل لي casting، هو سوسن، معناها مشيت لهم للشرقيه. قعدوا يستناو فيا من الاربعاء. دور شكون؟ بربي دور اللي عمله معز القديري. اي هو كيك حب يجرب سامي، ما عنده معز، عارف اللي معز هذول باش يعملوا الدور تاع البوليس، حب يجرب، قال نشوف ترى مشيت انا في بالي حتى في دراما ودنيا كيكا، في بالي باش ن improviser، فهمت؟ مد لي texte، قال لي تو باش تقول مثلا، حطني قال لك باش تحط قدامك موبقات وباش تهز الكاس هذا وتقول امي مثلا هكا الله يرحمها، وبديت انا في بالي سكتش، بديت ن improviser امي الله يرحمها، بعدها زدت الكاس الاخر، قال لي الكاس الاول للام والبو الثاني للبو والثالث قال لي انت تهزه وينقص تليفون ويطلبك خليل باش يقول لك على ولده ولا شنو. يا اخي انا تخمرت، 3 كيسان لامي عملتهم والله، وهما يغزروني ويضحكوا، وهما يضحكوا قاعدين يضحكوا، وانا في بالي يضحكوا معناها سي عملت الدور كما يحبوا، بديت نزيد، قلت له زيد كاس اخر لامي. هاي قال لي ياك هاو ميسير استني هناك، خاطر من 6 وما يستناو فيا، وانا بعث لهم dans 10 minutes j'arrive، ما خلطت لهم كان 10. كالعادة كالعادة.